تعالى بقى نعمل اكله حلوه كده. خد تعالى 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 لسه الاقلام ده بموت فيها. بيموت فيها. انا عامل المكرونه ده النهارده عملت اهي. جبت 2 كيلو هياها كده اجزاء فراخ عشان انا ما بحبش الكلمه دي. قلت يلا اجزاء. قلت يلا نعملها النهارده لكم. هتفصل نضفها كده ايه. كان فيها شغل حلو بنضفها. العب يالا. ازيكم عاملين الاول؟ اكيد كويسين يعني. هيكونوا وحشين كويسين. تعالوا بقى يلا نعمل اكله حلوه كده وموفره وجميله. مش شويه البقار الحلوين دول. انا بحب اجيب كده في نص الاسبوع. والله كنت عامله اول امبارح محشي بس للاسف كل شويه اصور محشي. لا كفايه بقى كده تصوير محشي. بس النهارده بقى قلت يلا نمشيها كده. انا مش بعرف اشيل الحاجات ده اهي بتضايق. طب انا حاسه اشيلك اهو. شويه تقطعي بس يا سلمى والنبي. وهعمل شويه مكرونه كده بشويه طماطم. حاجه لوز كده. ماشي. خليكم معايا بقى واحده واحده كده يا حلوين. افضل نور الله العظيم كنت بتاع دلوقتي. بص انا هعمل طماطم الاول. الا بقى الاجزاء دي جميله قوي يا جماعه والله جميله. بنصحكم تجيبوها. كنتوا تعرفوش منها يعني. كنت عامله محشي لفت امبارح. كنت عايزه اصوره. ان شاء الله برضه هصوره مره. لازم انا كده ايه. بس كنت مكسله على التصوير بصراحه. انا بشيل الزوار دي بحب ده اللي اسمها ايه. ده مش بحبه بخلعه كده اهو. شوفوا. اوعوا تقولي بس والنبي. يلا تعالى. هم 3 النهارده اللي مش عارفه. يا خساره يا خساره. وانا هنضف جوه نفسي. شويه ليمون وشويه ملح وشويه دقيق وشويه اي حاجه يعني. وارجع بسرعه. مين؟ تعال تعالى بص على الفرقه بتاعتي. تعالى. هو اسمه ايه؟ هياكل بتاعتنا برضه بتبدا. نعم يا اختي. تعملي حاجه حلوه؟ بعمل هي اجزاء الفراخ. بنحبها. اجزاء. او بصور كمان. ايه الحاجات الحلوه 13. احنا بنحب بسم الله الدلع. الرحمن الرحيم. شفتي؟ ايه الحاجات الحلوه دي وبتعملي متاخر ليه كده؟ احنا كده على ما الراجل يجي. ايوه خلي البنت دي بطل على الاكل بتاعنا. دي بتريق على لا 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 ده انت تستاهلي الزياره الليله. زياره عشان دول. اه. طب ولا بتقولي كده اول امبارح عامله محشي لفت حتى. محشي ايه؟ لفت. ده انا اول مره اسمع عنه دي. عشان بقى حبه مكرونه بحاجه كده. ما اقولكيش يعني. ما اقولكيش يا ام كريم. ماشي. انا هنيجي نزورك بقى. انا مش رقم لا والله ما انا اللي معاها. ما خدتوش اصلا منه. لا ما خدتوش منه والله. ليه اللي عندك بايظ؟ شوفي هدي عملت ايه؟ كسرت العدس. ده شغال. كسرت العدس. ليه؟ انت مش حبيت غلبانه يا بنت. اسكتي يا بنتي يا بنتي يا بنتي. بنت غلبانه يا بنت. لو بعرف ارقص كنت رقصت. طب ما تيجي اهو رز على الكاميرا. بس ما بعرفش. ربنا احسن. انا اقفل شويه قبل ما اخلص في حكايه الرقص. هعمل بقى التتبيله بتاعتي الحلوه. شويه طماطم كده على بتاع على قرن الشطه على كمون على الحاجات الحلوه بتاعتي كلها. شويه توم. ودي بقى كلوا والهمكوا. انا كنت بجيب الفرخه اصلا كلها ب 65 جنيه. دلوقتي بقت الفرخه بتبقى اقل حاجه 150 جنيه. طيب مين بقى اللي معاه كل شويه 150 جنيه بقى؟ مين يعني؟ هو انا بقبض كام ولا الراجل بيقبض كام؟ مين يعني؟ فايه نمشيها بقى مره كده ومره كده. مره كده ومره كده وتمشي يعني. يلا معايا. مين؟ المحبة صغيرين حلوين قوي. هات النص هنا. ما بعتوش كل حاجة. نص المكرونة. بس كفاية. بسم الله. طريقة مكرونة قمر زي قمر. المشكلة بقى الفراوة اللي كلها فراوة كل حاجة. تعالوا عشان نروق كده.
هتصدق بقى تصدق. يلا يا بيت، يلا يا بيت. غسلها والله كويس قوي، جميله قمر. فيها ملح وفيها كل حاجه، بس هسويها كده بالشكل الجميل ده. طبعا الفرن بايظ على البوتاجاز من فوق. ويلا يلا بقى نرص الفروخه بتاعتنا الحلوه. بسم الله. انا طبعا عايز شويه قص عجوه ميه عشان معاه شويه ميه دي عمرو نعملها شوربه عشان ناكل بيها المكرونه. شفتوا الجمال والحلاوه يا ناس يا خلاصي، مش هجيبك تاني من حلاوتك. يلا يا صبيه عزابه. خلصت الساعة والله شطرة دي، الشطرة دي. بقول لك بقى يا سهام كده هنقطعها. افتحي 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 بقى. لا كده بقطعها على طول بس. اه براحتك بقى، مش انا قايله لك. اه ماشي دلوقتي. مش تحاسبيني المره؟ مش تحاسبيني؟ والله العظيم انت صعبت عليا. ليه؟ حط عليك ليه؟ لا والله. انا بحب اخدم الناس يا لا منى. بس تعبتي يعني. ليه والله ولا تعب ولا حاجه، انا قاعده اهو. عشان كده والله كنت عملت حساب واحد بس. طب هتجيبي لي حاجه حلوه يعني؟ ها؟ ايه؟ هجيب إيه؟ لك حلاوه تعملها. مش انا شغال. انت شغال. بقول لك ايه؟ نقول بالنسبه للي انت بتقولي البنت هاجر زي بتسوق خد راحتك. صوره من الوش. بص يا بنت الحلاوه يا بنت، بص يا بنت الحلاوه بتاعت اختك. قولي. بالنسبه للبتاع اللي انت بتقولي ايوه هو ده اللي انا قلت لك عليه ده. استنى ما شوف البتاعه بتاعت اختك الحلوه دي يا بنتي يا منمن. شفتوا؟ انا هاكلها وعينيا والله يا بنتي. انت بتشيلي البنت ليه سهل؟ وحش مش انا بلوت. ده حد شكله يخنق والله والله من البنت شكله يخنق لوحده. انا بقى بحبه من انا مش الفرخه. جايباها تاني. لا من الفرخه واقوم جايه لفاه في سندوتش وانا جعانه. ودي ايه الرقه؟ ياي نو هي قدام الكاميرا بقى يا جدعان. قدام الكاميرا بقى بنقطع صلاة الزين وشها واصله بشوش وقدام والله. والله انا نازله الساعه 6 على الفضايح. عايز ايه يا عمرو؟ التليفون عندك يا عمرو، الكشاف عندك يا عمرو، سيب دي. يعني هتعملوا لنا دي امتى بوشنا دي بقى؟ ما هتقولي بقى جهز النهارده معاك دلوقتي. استنى ما اشوف فريق بس اكلمه. ما يعني نكلمها. هيقولوا على الجروب. استنى ما اكلمها. يلا ها كنت اسمهم يا سهام. اسكتي بلاش وجع انت بصري. عامله في ايه؟ شوية حاجة زي بتاع البخور مشوية كده، بس زودها ميه عشان تبقى شوربة ولا شوربة. وهم اعملوا الحاجات دي، اعملوا الكلام ده. وفر يا منى، وفر يا منى، ما تعملوش الكلام ده. منى احنا ناس عاديين يا ست، احنا سكرين بقدر يا ست. والله العظيم كده. انا عملت ايه مكرونه؟ في في ايه؟ في صلصه مسلوقه؟ لا دي بعملها طماطم دي. ونزود بقى المكرونه شويه مياه جاريه من الحنفيه. تاخدوا بقى سام تحطوا المكرونه فيها صح؟ بس بحب. سام بتلزق في بعضها. ما بتكتر شويه زيت شويه. ابقى اشوفها يا اختي، انا ما بلزقش حاجه يا اختي. والله. والله بس انا عملتها مره. ما انت ما عملتش صح. عملتها مره قلت لها وقامت تاخدي كده عملت زي اللبكه. ما انت مش مزوده حبه زيت. ويلا على الحمام بتاعنا بقى، يلا خلينا على الفرن. شايف بنور انزلوا شخطهم هنا، انزلوا شخطهم. وفر فوق يا نهار ابيض. شغاله حمامي على اخر بس بايدي. كركرك بقى. بس انا عشان شغال اصلا مش غير ميه. عنده شويه لوم. ايه؟ عنده شويه لوم. هم دول. البحر دي. ايش خلاص، لا البنت احمد سامي بتاعه مش ما يعرفش يعمل خرطوم. هو بعت له قلت له كده انا هشتغل كام ساعه برضه فهمني في اليوم. ماشي. هو اصلا بعت لي سلام. كده لسه منها وقطع. سيبها بقى تعمل شويه تغلي تغلي صح؟ تغلي تفضل وتقوم جايه سقطه. ونرجع كويكلي بسرعه. اللي يا بنت نحط المكرونه هون تروح. عملت لسان النهارده بس ما قدوش. انا كنت قلتها يا منى، انا كنت اسكت والنبي. لسان ما قدوش. وغليت كمان عن اذنكم شويه. بايه؟